يا جلج، تعال تعال يا حبيب ابوك. ولا سايب؟ انا معاك يا جنابو. تعال حط الحاج. ايوه يا جنابو وراك. يا حبيبي يلا حطها هنا. يلا وروح واعمل اللي قلت لك عليها، ما تنساش. ده انا هجيبهولك متعلق في شماعه يا جنابو. يلا يخرب خربت ابوك. يلا يا انت كويس؟ ايه يا رب. ما تبكيش عاد، مش طمنتك في التليفون انا امبارح؟ والواد اهو قدامك اهو، ها زين اهو. صح يا ده جلال؟ صح يا ابو. يا بت ابص لي كتير ولا ايه؟ هتبحلق في خلقتي يا بت؟ مالك ستة ليه؟ تعالي تعالي يا بت، انا جوزك. تعالي بفاطي تعالي تعال يخرب خربت ابوك تعال. مبسوطه يا بنت؟ ربنا يخليك لي. ويخليك لي يا بنت. بقول لك ايه؟ اخر العنقود فين؟ جوه نايم. جوه نايم. لما تشوفه. ها ايه الجمال ده؟ تعال اهو اخوك اخوك جلجل اهو. تعال بقول لك ايه، سيب اللي في يدك ده وروح وضى بنفسك وتعال. يلا بسرعه يلا يا بنت. ها بقول لك ايه يا جلال، انت كبرت دلو، عايزك تاخد بالك من اخوك زين وتدلع ويبقى حته من قلبك، فاهم؟ يلا امسك العصايه بتاعت العموديه دي يا محمد. ايوه ابدأ اديه انت بقيت العبود. جبتهولك يا جناب وجبتهولك. اتفضل يا شيخ ابو زيد. زواج موفق ان شاء الله. اتفضل يا عم عمران. اتفضل يا مولانا، اتفضل اقعد اقعد يا عم عمران. يا اهلا وسهلا يا اهلا وسهلا. بعدها لك محرم، كل ما فوق من خبطة بلاقي نفسي اترزعت ببين ملوش قرار. الهم بقى محصلني من كل يمة، لا راضي يفلتني ولا قادر احل من رقبتي. مكلبش فيا كلبش تموت. تلات ايام وانا ما خبرش حاجة عن ولدي، تلات ايام والنوم فارق عيني. ورجعت كما كنت، لا خلود معاي ولا ولدي حتى في حضني. لازم انا اتصرف، لازم انا اعمل حاجة بدل ما انا قاعد خربان كده. بس هعمل ايه وانا هنا وحيد وحداني؟ لا ليا ناس ولا عزبة ولا حتى اخ يسند ضهري. اخوي مهدي، مهدي، مهدي. ألو، يا مهدي، كيفك عامل ايه؟ لا ماليش يا اخي، ماليش. تعبان قوي يا مهدي، زنقة ومحنة كبيرة. تعال يا مهدي تعال، محتاج لك قوي.